Coucou, donc اليوم جيت ندير لكم ستوري ميك اب. دونك نبدا ندير مي سورسيل. دونك انا نستعمل توجور هاد لا بودر تاع فارماسي. جو في بلو لا بريزونتي دونك تخلصوا جيماجين با كيفاش حنخدم بلا بها. الي جوست جينيال. فوالا دونك نبدا بهادوما. جو في مي سورسيل ابري جوتيليز هاد لو جال. فوالا دونك نصنع معكم ان سورسيل و لو دوزيام نديرو اوف كاميرا. وي البانسو نستعمل هكذا ان بانسو بيزوتي. هادي هي دونك نديرو نجي. فوالا دونك اون فوا نكمل نديرهم بالكريون بون. دوك نعاود نجي نسكمهم بالكونسيلر. نجي نمشط هكا توجور للفوق هكايا اي نطلع هذا. شوفوا البنات شريتو 10000 برك مي فيكسي خير من الجل تاع فارماسي. كنت ندير الجل تاع فارماسي سانسيرمون ما كان يدير لي والو. هذا او كونترير. هاي البنات هذا شريتو عند الحانوت تاع باب الست اللي بيه كلش ب10000 ديقه غير شروه. هيا دوك نولي. Après ce que je fais, je prends un pinceau هكذايا. Je prends هاد شغل سي كوم ان هايلايتر في هذا لاباليت تاع الكونتورينغ. نجي نطراسي به لي سورسيل تاعي من تحت هكذا. فوالا البنات دونك ميم كي تغلطوا ويتو ناي با بور شغل اخدموا. ميم اذا قصتوا ويتو خليوها ما ديك تفيريفيو بهاديه هكا. فوالا vous faites comme ça même l'autre sourcil vous faites la même chose à peu près et puis voilà هادي هي. C'est un conseil que je vous donne pour avoir les sourcils en flic. ممكن تحب ندير لكم كاش نهار كومون جي بي مي سورسيل باسكو كاين بزاف لي يسقسيوني. ما كاينش بزاف فريمون كاين شويه لي يسقسيوني. فوالا هكذا نوري لكم. ميم كون فو راتي فوتر ايبيلاسيون كي ترسموهم هكذايا سي سوفيزون. هاي داكشي. دوكو دوكا نستعمل لا باز. دونك درت هذه لا باز تاع دارماكول. سي ان ميك اب باز. هذه شغل جايه شويه مزيته البنات. دونك اللي عندهم لا بو غراس جو فو لا ديكونساي. مي وشنو الفلوت لي بور ان تروك دو دانك. مي وشنو لازم تكون عندكم لا بو تري ميساج ولا كي ديروها ما ديروهاش ما ديروش في قبلها كريم هيدراتون باسكو شحال نقولكم ديروش في لا زونتي. مي لا زونتي هي اللي عندها فينا لي بور محلوله. دوكو هذه جو لا كونساي اللي عندهم لا بو ساش بوكو بلوس لا بو غراس à éviter هذه الدارماكول القص. هيا باي. alors استعملت هذا لو فون دو تان تاع اسونس. ça fait longtemps ما استعملتوش. genre j'ai envie de le retester avec vous باش نعطيكم mon avis et tout vu que دوكا شغل ماشي كيما لي ديبي كنت ما عنديش ماشي مستعمله بزاف لي فون دو تان et tout دوكا شغل صافا وليت نعرف شويه. وانا نستعملو بهذا لو بانسو. جو بريفير لابليكاسيون بالبانسو يا اون ميور كوفرونس et tout دونك نكمل نابليكي ونجي نعطيكم mon avis عليه دوكا. ونزيد حشيه ندير لكم اون بتيت ستوري ونعطيكم ليفولوسيون تاعو. فوالا الوغ واش نقول لكم الى اون كوفرونس ليجير جاي روزي باسكو انا لو تان تاعي رايح شويه في الغوزي ماشي في الدوري. دوكو البنات اللي عندهم لي السوطون تاعهم رايحين في الدوري جو لو ديكونساي باسكو انا هذا سي بارمي لي فون دو تان اللي يخرج عليه باسكو لي فون دو تان اللي جايين الدوري يخرجوني شويه صفار فهمتوا. الوغ هدايا جي لادور دونك اللي عندهم لي سوطون روزي جو لو كونساي اللي عندهم لي سوطون دوري نورمالمون يخرج لكم في الكري. فوالا ان توكا انا لا كوفرونس تاعو الي موين مودولاب. دونك لو كان ندير اون دوزيام كوش يتغطي. شوفوا ما غطاش الخانه هذه شويه غطاها دونك ما يغطيش تري تري بيان vous voyez. donc اللي عندهم لي imperfections et tout c'est déconseillé pour vous. maintenant je passe l'anti-cerne هذا تاع pharmacie. je l'aime pas trop sincèrement. je trouve pas qu'il est efficace. il a à peu près la teinte تاعي باسكو هذا شريته في الصيف. mais là j'ai envie نكملو. voilà il est foncé hein. donc réalisez qu'il est foncé ويخلص بالخف. ما نستعملوش بزاف باسكو ما نحبوش. راني نكمل فيه. هيا نكملو ونجي. فوالا دوكا جات الكونتورينغ. قلت لكم راني مع وسموه مع التيك توك تما. هاي كيفاش ندير الكونتورينغ تاعي. نستعمل هاد لا باليت. هذه لا باليت كنت نحبها كاع شريتها في لي ديبي تاعي وما زلت نحبها وفيها لي كولور بزاف. عندكم الكلاو وعندكم الفونسي. هذا الكلاو تقدروا تخلطوه مع هذا وديروا انتي سان يجيكم توب هذيك البنات والله يجيكم توب. فوالا دوك نولي نستامبيه ونجي نستامبيه بالبانسو توجور. سكي كونسيرن لي بودر انا ندير هاديه في اللي اسمها في الكونتور تاع العينين. الي فريمون ليجير. هاديه لا بودر تاع قولوا لي واسمها تاع بورجوا. هايله هادو البنات. انا لي بودر وليت نستعملهم بليبونج
je trouve que c'est mieux. Je vais pas faire de baking, je vais juste mettre comme ça et je vous assure si vous les poudres l'éponge هكا صغيره وهابطه تشوفوا لا ديفيرونس على كتستعملوا بنسو جو تروف كو تستعملوا بزاف برودوي في باطل جو تستعملوا لي برودوي غير في باطل باسكو نوصل يروح في الريح فهمتوا مي افيك ليبونج سورتو لا بو غراس هكا توب و قلت لكم بور لو ريست دو فيزاج نستعمل هذه دونك هذه كل ما نديرها يسقسيوني مي كوبين اي تو واش دايره واش دايره واش دايره فريمون هايله هذه الدن بنين هايله هايله فوالا وفات رونتري كوم ça هكا باش لو ماكياج تاعكم يقعد لكم لا بودر سي كي تكونوا زعما دايرين ان ماكياج ليجي فون دو تان مات مي كي يكون فون دو تان غرا عليكم غير على هذه لا تكنيك واللي عندهم لا بو غراس يديروها طول طون سورتو في لازونتي فوالا pour les yeux بديت بهذه لا كولور دو ترانزيسيون و نديرها في الكرو دو بوبيير في كسرة العين كيما نقولوا توجور نسيي نخرج منها باسكو باش عيني متبانش زعما هابطه ولا صغيره شغل باش ما نغلقش لو ريغار تاعي توجور ما نهبطش لهنا نطلع هكا فوالا شغل كي ندير هذه جون هكا ولي نهبط نطلع منها فوالا alors après je prends هاد لا كولور هذه ونديرها في الكوان اكسترن تاع عيني ونسيي نطلع توجور هكا ونطلع ونجي نديرها غير في الكوان اكسترن وملي كتنجي ننتوسيفيها بالموف فوالا دوك نعاود نولي كي نجي ننتوسيفيها نعاود نولي جي بري ان دوزيام بانسو هكذا شويه صاير عليه وجي بري هذه لا كولور الموف ونجي نديرها فريمون في الهنا هكايا ملي كنبدا نستومبيها بالبانسو الاول باش اسمهم العينيه يبانوا بلو شغل كبار هكا فهمتوا شغل نانتونسيفي شويه الماكياج ونعطيلو اون ديمونسيون جور نعطي ديمونسيون لوجهها نيمبورط كوا العينيه فوالا هكذايا شوفوا كيفاش ملي كانت تبان عيني شغل هابطه دوكا نسيت نطلع فيها شغل نجبد للفوق توجور نجبد للفوق وكنعاود نجيب البانسو استامبور ماشي هذا الدوزيام راهو ونعاود نستامبي كلش هكا بالبنات لي ستامباج سي شوز تري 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 امبورطونط في الماكياج تاعكم فوالا دوكا مازال ماهوش يبان تري تري بيان دوك كي نستامبيه ونكمل نوريلكم الريزلت فوالا دوكو انا نحب لي ماكياج مات دونك جو برون هاد لو موف كلير ونديرو هنايا لا و جي با مي دو فار نابليكي كنعاود نستامبي البنات جوغ كي نابليكي نعاود نستامبي بالبانسو الاول تاعي و سي با غاف كي طلعوا هكذا دوك نعاود نكوريجي ندير لو بانسو هاد لو فار لو بلون نديرو ولا نجيب لايلايتر ونديرو جوغ ندير فار البلون كتفوقوا لايلايتر باش نيلوميني شويه الماكياج باسكو راهو كاع مات جوغ ندير تحت من هذه هنا ندير فوالا هكا ابري جو برون البانسو هذا الاول اللي ما فيش بزاف لا كولور فيه كولور كلير ونستومبي غير من الفوق ما نسيش نباسي باسكو هذه لا باليت قلت لكم ماشي بيغمونتي مي كي تخدموها لا كولور تروح جوغ هذيك البيغمون شغل كتن بودغوز بزاف كي تخدموها لا كولور تروح هذه شريتها 25 دوك ندير الايلاينر والغسيل نديرو اوت اوف كاميرا باسكو لي ستوري حيجو طوال دونك ندير لكم الايلاينر نستعمل انا هذا نموت عليه تاع كيس بيوتي ولا اسمه نقول لكم اسمه رومانتيك بيرد باردون هكذا شريتو 25000 مي وشنو البنات هايل ونوار وفاسيل ابليكي فوالا سمعي هكا انا نحب نديرو غير البرا هكذايا ودوك نولي ليكم راكم طلبيو سطر ما حملتش قهوه الغسيل هذا حندير تاع توب فيس فوالا شوفوا كيفاش داير هذا نحبو نموت عليه البنات راكم طلبيو سطر ما حملتش قهوه الغسيل هذا حندير تاع توب فيس فوالا شوفوا كيفاش داير هذا نحبو نموت عليه البنات فوالا شوفوا لا ديفيرونس بين العين هذه والعين هذه
Voilà le résultat. Après je prends un pinceau هكذا et je prends la couleur la plus foncée اللي درتها ونديرها في creux de paupière. Voilà et je relis. Bon, le téléphone تبان comme toujours noir. La dernière fois درت bleu بان noir. Si pas واش ندير. Voilà راني ندير فيه هذا الموف. Voilà شتي كيفاش يكبر لكم الغوغا. مي il faut pas تدخلوا حتى الكوا انترن شغل تحبسوا هنايا في نص عينكم ما تدخلوش من تدخلوا منها تغلقوا الغوغار تاعكم. هنا اوني لا باش نحلوا الغوغار ماشي نغلقوه. فوالا ابري جو برون لو بانسو استامبر هدايا اي جو ريستامب ما خليهش هكداك جستامب شويه نهبطو. فوالا ندوزو للبرونزر نستعمل انا هدايا تاع فلورمار. قلت لكم راني نكمل في لي برودوي اللي عندهم بزاف وما عندي وراني مقرديتهم. وهذا البنات تستعملوه يقعد لكم دي زاني. انا سكو جو كونساي في العراس ايتو غير كونتوريو به سورتو هذيك تاع هنا لا بومي تو سي تري بو دونك جو كونساي تكونتوريو به في الماك. تحبوا كاش نهار ندير لكم كيفاش ابوبري نوريكم في التصاور ماشي فيا بيان سور وتشوفوا كيفاش يكونتوريو سورتو العراس ايتو في الصيف. فوالا ها الكونتورينغ تاعي انا ندير هنا شويه. اي بور لو بلاش نستعمل هدايا تاع ايفر بيوتي. شوفوا شحال شباب. لا نعاودو ولا الضو راهو اللي دايره تاع الشمس راهو يتبان بزاف ديماركاسيون. شتو لا لوميير واش دير شوفوا من يتبان نورمال من يتبان ديماركي بزاف. دوك نريغلي ليماج ونوريك. سي كو هذه السيمبالات تاع فار بوبيير مي درت بها ايلايتر. شوفوا شحال شباب ودرتو في الكوان انترن. دونك خلطت هذا مع هذا الغوز جولد اي سي فريمون سوبر. دونك هذه لا باليت تاع ايسونس اول باوت روز و اول باوت برونز. عندها واحد الايلايتر دوري تموتوا به. شوفوا البنات il faut pas زعما ديروا لي ليني تاع فون دو تاع لازم نستعملوا فون دو تاع والفار بوبيير نستعملوا فار بوبيير وهذه vous pouvez changer même les rouges تقدروا تماكيو بهم عينيكم ديروا فراج تقدروا واش تحبوا بها. فوالا المكياج il n'a pas de règle il n'a pas de truc. فوالا دوك نجي نوريكم الروج اللي نديرو. نجي نخير الروج على ونجي. فوالا خيرت هذا الروج على سي لو L36 تاع فلورمار. فوالا je sais pas donner avec maintenant en vrai je le vois bien mais بالكاميرا il est un peu شويه. voilà donc c'est le L36 تاع فلورمار هايلين هادوما البنات. Voilà les بنات j'espère que la petite vidéo ou la de tuto عجبكم. je vous dis à une très prochaine story. و voilà je sais que داني ندير بزاف لي ستوري مي البنات انا نحب نمد بزاف واش عندي نحب نمد واش عندي.